نحن في فريق الراية البيضاء نتابع عن كثب وباهتمام كبير سير طريق عدن الضالع صنعاء، ولما وصل من إشاعة بأنه تم قطع الطريق، فالطريق لم يقطع وإنما قطع لساعات بسبب انقلاب شاحنة قطعت الخط بالكامل، وتم رفعها وفتح الخط والطريق مفتوح، ونطمئن الجميع وجميع المسافرين بأن الطريق مفتوح، وهذه الإشاعة هي كانت سبب انقلاب شاحنة. فنحن نوجه رسالة لأصحاب الشاحنات بأن يخففوا الحمولة، لأن الحمولة الزائد قد يكون أحد أسباب انقلاب الشاحنات في نقيل الشيم وكذلك في الطرق الأخرى. ورسالتنا الأخيرة للسلطات والمحلية وللمكتب الأشغال العامة والطرق، نتمنى منهم صيانة نقيل الشيم وكذلك ردم الحفر وإصلاح جوانب الإسفلت لكي يكون الطريق أكثر أمنا وأمانا. وأمام هذا الواقع تتعالى المطالبات للجهات المختصة بسرعة اتخاذ التدابير اللازمة، إلى جانب دعوة السائقين إلى الالتزام بالحمولات القانونية وأخذ الحيطة والحذر حفاظا على سلامتهم وسلامة الطريق وضمان استمرار الحركة دون مخاطر أو خسائر. محمد الشعيبي، اليمن اليوم، الضالع.